سيدنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المقاول الوحيد اللي تيعطيك des appartements بهاد la gamme على بعد خطوات من الشاطئ وبدعم ساكن. الشقق راه كتسلمهم من عند هاد المقاول كيف ما كنشاهدوهم في la vidéo، حتى حاجة ما كتنقص من هاد les appartements. مساحات مختلفة عند هاد المقاول. 71 متر هي اصغر مساحه، 76 متر، 80، 85، 90 و 112 متر. des appartements بهاد la gamme على بعد خطوات فقط من الشاطئ بالثمن ديال 9000 درهم المتر، négociable، وعندك فيهم الاستفادة من دعم السكن من طبيعة الحال. في وحده من هاد العروض ديال اليوم، شقه ديال 71 متر هي اصغر مساحه، بجوج ديال الغرف، salon، cuisine، جوج ديال الحمامات وال séjour. على l'entrée ديال l'appartement ديال 71 متر، en face l'entrée كنلقاو هاد l'espace ديال ال hall و la salle de bain. اما على l'entrée على اليمين كنلقاو الصالون قبل من la cuisine. صباغه ديال الخيال، كبص مخدوم faux plafond simple في l'appartement كاملة ب les spots، ارضية بزليج 60 على 60، و l'appartement راه كتجي كاملة ب l'habillage وبهاد la finition. موقع التواجد ديال هاد les appartements عند هاد المقاول بقلب مدينة سيدي رحال الشاطئ، même pas 5 ديال الدقائق من موقع التواجد ديال هاد les appartements لشاطئ مدينة سيدي رحال. الجمالية ديال ال meuble TV في الصالون بهاد l'habillage وبهاد ال design هي لمسه ديال المقاول. la cuisine واخده حتى هي الحق ديالها من المساحه، كتجينا في تريو في l'équipement ديالها، في la plaque، la hotte، ال four، عندك ثلاجه، عندك machine à laver، وعندك ال chauffe-eau اللي حتى هو déjà راكب في البالكو. في واحدة من روائع شقق مدينة سيدي رحال الشاطئ، الرخام في اللون الأبيض، deux panneaux باش مخدومة la cuisine، زاج fumé مع الألومنيوم. كتسلم cuisine بهاد la gamme وبهاد الجمالية كيف ما كتشاهدها عند هاد المقاول، من 71 متر حتى ل 112 متر، مساحات مختلفة في واحد جوج ديال les immeubles اللي فيهم جوج ديال الطوابق، وكل immeuble فيه فقط جوج ديال الشقق بكل طابق. l'habillage في ال hall، في ال séjour، في ال meuble TV، في الصالون. الجمالية ديال الابواب بهاد ال chambre اللي واصله حتى ال faux plafond ديال القبص. la salle de bain ديال les invités كتجينا بهاد ال séparation ما بين الطواليت وما بين الدوش. ال sanitaire في اللون الاسود عطى حتى هو اضافه للجماليه ديال l'appartement. نشوفوا l'entrée ديال l'appartement على اليسار، كنلقاو هاد l'espace ديال séjour بهاد les moulures décoratives. القبص كيجينا بال profil LED simple ب les spots، وكنلقاو هاد ال module ديال l'habillage الخاص بهاد المقاول اللي اعتدنا اننا نشاهدوه معاه في les projets ديالو. قبل من la chambre parentale كنلقاو la chambre ديال الوليدات، حتى هي واخده الحق ديالها من المساحة ديال l'appartement. 64 مليون négociable باش كيبداو الاثمنه عند هذا المقاول، وعندك الاستفادة من الدعم الى استفدتي من دعم السكن. la chambre parentale كتجينا بهاد الجهة في ال papier peint، dressing بهاد ال module. بال profil LED ما شاء الله عطانا dressing على حقه وطريقه. وهنا راه عندنا الحمام الثاني في هاد l'appartement ديال 71 متر، في واحدة من روائع الشقق اللي كيتواجدوا حاليا في la zone ديال مدينة سيدي رحال الشاطئ. شقق جاهزة للتسليم، les titres ديالهم موجودين. شكرا جزيلا على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله.